90% ديال الناس كيرجعوا من Linux ل Windows بسبب ال terminal. و mais دابا ما باغيكش تكون من هذا النوع عزيزي المشاهد، حيت في هذا الفيديو غادي نعلمك les commandes الاساسيين اللي خصك تكون عارفهم باش تخدم مرتاح في ال terminal. على بركة الله، غادي نعتمدوا في هذا الفيديو على هذا ال fichier هذا اللي فيه 20 commande. اول commande هي pwd. نجيو ال terminal ديالنا، نكتبوا pwd. شنو كتعطينا pwd؟ كتعطينا المسار في ال file manager ديالنا، يعني ال path ديالنا حاليا. هذه المهمة pwd، باش ملي نكونوا في شي بلاصة مودرين مثلا، ما عارفينش ال files اللي عندنا ولا كيفاش غنكوبيو شي حاجة ونحطوها في بلاصة اخرى، كتعطينا المسار ديالنا باش نتاكدوا منه. ثاني commande اللي هي ls. ls كتعطينا les fichiers اللي كاينين في هاد ال dossier اللي حنا فيه دابا. حنا دابا اش من dossier؟ حنا كاينين في وسط ال desktop اللي هو البيرو ديالنا، وفي وسط البيرو كاين واحد ال dossier اسمه commands vidéo. commands vidéo، غنعملو ls. شنو غتعطينا؟ عطينا les fichiers اللي كاينين. شنو كاين؟ كاين file.docx، كاين image.png، وكاين test.txt. كاين ثلاثة د les fichiers. ls كتعطينا les fichiers اللي كاينين عندنا في ال directory هادي. ال commande الثالثة واللي هي cd. cd كتدخلنا لواحد ال dossier ولا كتخرجنا منه. سي دي شنو كتعني؟ كتعني change directory، يعني كتبدلنا ال directory ديالنا، سواء غادي ندخلو لشي بلاصة ولا نخرجوا منه. نعملو سي دي. دابا انا في وسط commands vidéo، ما عندي حتى شي dossier. لاحظتوا كاين غير ثلاثة د les fichiers. نرجعوا للور، نعملو cd point point، entrée. احنا رجعنا، ما بقاتش ظهر لنا commands vidéo هنا، ما غادي تبقاش ظهر. ولكن بغينا ندخلو لا، غادي نعملو سي دي ونكتبو commands vidéo، غتدخلنا لل dossier. cd، الا لاحظتو كاين جوج: يا اما غنعملو cd point point غادي ترجعنا للور، ولا غادي نعملو سي دي والاسم ديال ال dossier اللي بغينا غادي تدخلنا ليلو. كاين واحد سي دي اخرى، الا كتبناها، عملنا سي دي حافيه، ما عملنا حداها حتى شي حاجة اخرى، كترجعنا لل root path، يعني البلاصة الاساسية اللي خصو يكون فيها ال système ديالنا. entrée، رجعنا ل home مدبا. مدبا هو الاسم ديال ال user وصافي، ماشي شي حاجه، يعني هذا هو ال root path ديالنا. ولا بغينا نرجعو، غادي نعملو cd desktop وغادي ندخلو ال commands vidéo، صافي. هذه ال commande الثانيه، ال commande الثالثة عفوا. ال commande الرابعة اللي هي mkdir. هاد ال commande هادي شنو كتعمل؟ كتكري لنا، mkdir كتكري لنا dossier جديد. غنعملو مثلا mkdir في وسط commands vidéo، نعملو dossier جديد نسميوه مثلا dir test مثلا، entrée. الا عملنا، عاودنا عملنا، الا لاحظت، الا عقلتوا معايا، ls قلنا كتبين لنا les dossiers و les fichiers اللي عندنا. غادي نعملو ls، ها هو تزاد عندنا dir test، تزاد معنا ديك ال dossier هذاك بالاضافة لثلاثة les fichiers اللي كانوا عندنا قبل. الا جينا دابا ال commande الخامسه، touch. touch كتكري لنا les fichiers، وركزوا معايا مزيان، كتكري les fichiers ماشي les dossiers، غير les fichiers. الا عملنا touch، غادي نعملو مثلا، دابا عندنا ثلاثة les fichiers، عندنا فيهم ثلاثة des extensions، غنعملو مثلا vidéo vidéo.mp4، نعملو entrée. ودائما دائما نرجعو نخدمو ب ls باش نشوفو ديك ال fichier واش تزاد ولا لا. غنعملو ls، entrée. الا لاحظتو معايا، ها هو تزادنا vidéo.mp. نجيو لل commande اللي موراها اللي هي nano. nano شنو كتعمل؟ nano كت éditer على ديك ال fichier. nano هو اصلا عبارة على واحد المحرر ديال النصوص ولا واحد text editor. nano كت éditer لنا على ال text files، وال text file اللي عندنا هنا هو test.txt. نعملو test.txt. اذا لاحظتوا، عملت nano espace test.txt، كنعملو نانو ال fichier اللي بغينا، عملوا entrée، غيدخلنا لواحد الواجهة جديدة تقدر تجيكم شوية صعيبه. انا غادي نسهل عليكم بكل بساطه. غتكتب، دابا انت دخلتي ياك، غتكتب اللي بغيتي، غتكتب اللي بغيتي. ملي غادي تسالي الشغل ديالك، غتعمل contrôle S باش ها هي. الا لاحظتوا هنا كتبنا ال root one line، يعني enregistra ولا عمل save لديك ال line هذاك اللي كتبنا. عملنا contrôle S قلنا، ونعملو contrôle X. contrôle X، ها هي، الا لاحظتوا exit. هذه اللي خصك تكون كتعرف في الاول، contrôle S و contrôle X. contrôle S عملنا بها save، و contrôle X خرجتنا من ال fichier. كلشي مزيان. دابا test.txt كان خاوي في الاول، زدينا فيه ديك السطر ناضي. نجيو دابا ال cat. cat هذه اللي غادي نبينو بها شنو كاين في وسط داك ال fichier هذاك. دابا نانو قلنا غير كت éditer على ديك ال fichier، cat كتبين لنا شنو في وسط داك ال fichier هذاك. قبل كان عندنا fichier خاوي. دابا ملي غنعملو cat وغادي نختارو ديك test.txt ونعملو entrée. غتبين لنا ديك السطر اللي كتبنا في وسط من داك ال fichier. اذا لاحظتوا غنرجعوا نعملوا نانو وداك ال fichier هذاك نفسه test.txt entrée، وغادي نمسح انا كلشي، ما نخلي حتى شي حاجه، غنمسح كلشي وغادي نعمل contrôle S بنفس الطريقه، contrôle S باش نسيفي و contrôle X باش نخرج. ناضيين. الا عملنا cat باش نشوفوا شنو كاين في وسط داك ال fichier، نطبعوا شنو في وسط منه، نبرينتيو شنو كاين فيه، ما يطلع لنا والو، سطر خاوي، يعني ما كاين حتى شي حاجة في وسط منه. ناضين ناضين. جيو ال commande اللي موراها echo. echo هادي تقريبا فحال cat، غير هو مش ما كتطبعش شنو في وسط ال fichier، كتطبع شنو غنكتبو مورا ال commande. echo مثلا echo test، غطبع لنا شنو كاين مورا هاد ال echo هادي، طبع لنا test. هاي echo كتستخدم بزاف، ما كنستخدموهاش بزاف في ال terminal هيدا حافيه، كنستخدموها بزاف في السكريبت. كنكونوا غنعملوا شي shell script اللي غادي مثلا تيكزيكوتا في شي programme ولا شي حاجه، كنخدموا ب echo باش نعملوها في وسط سكريبت وتبين لنا داكشي في وسط ال terminal بحال هيدا. echo ما كنخدموش بها بزاف. نجيو لل commande اللي موراها cp. cp هي كتكوبي لنا واحد ال fichier لواحد ال dossier. مثلا cp نكوبيو مثلا حنايا هاد ال test.txt وغنعملو espace وغادي نكوبيوها لشي بلاصة اخرى، كوبيها dir test مثلا entrée. اذا لاحظتوا دابا غنعملو سي دي باش ندخلو ل dir test ونعملو entrée ونعملو ls نشوفو شنو خص منا. كاينه test.txt. من قبل الا لاحظتوا كان عندنا dir test خاوي حيت حنا كريناه صافي، ما عملنا في وسط منه حتى شي حاجه. cp شنو عملت؟ كوباتنا هاد test.txt اللي كاين برا، ما كاينش في dir test، كاين غير في commande vidéo، هزاتو كوباتو حطاتو لنا في dir test. رجعوا عندنا جوج les fichiers. دابا الا عملنا cd point point باش نرجعوا اللور كما قلنا، غنعاودو نعملو ls، ها هو ال fichier ديالنا باقي كاين، ولكن كاينه نسخه منه في وسط dir test. نرجعوا les commandes ديالنا. mv، mv كد move، فهمتي؟ mv هي move، كتدوز fichier من بلاصة وكتحطو في بلاصة اخرى. مثلا غنرجعوا لديك dir test مثلا وغادي نعملو غنمسحو دابا هاد ال commande هادي، ما ديوهاش عليها حتى نمسح انا هاد test.txt وساعة نشرحو لكم من بعد هاد rm. نرجعو نخرجو من هاد ال fichier هذا، نعملو ls هو الاول. الا لاحظتوا ما عندنا حتى شي حاجه، dir test خاوي. نعملو cd point point باش نخرجو. الا بغينا نخدمو move قلنا غنعملو mv، غنعملو mv وغادي نهزو test.txt وغنحطوه في dir test. قبل من اللي عملنا cp هادي، ملي عملنا، نرجعو شوية الفوق، cp test.txt dir test، شنو قلنا؟ عملت نسخه من هاد ال fichier هذا حطاتو لنا في ال dossier هذا. دابا لا، دابا move غتهز لنا هاد ال fichier هذا، ما تعملش نسخه، هذا من ال cat، بحال هذا من ال cat، غتعمل له مثلا قص وغتهزو غتحطو لنا في هاد ال fichier هذا، في ال dossier هذا عفوا. عملو entrée. الا عاودنا عملنا ls ما يبقاش باين لنا هنايا test.txt. علاش؟ حيت هزاتو لنا هاد ال commande هادي وحطاتو لنا في وسط dir test. ندخلو نتاكدو، cd dir test ونعملو ls، ها هو كاين عندنا ال fichier ديالنا. هذا هو الفرق بين cp و move. cp كتكوبي و mv كتموفي، كتهز وكتحط في بلاصة اخرى. mv عندها بزاف الاستخدامات، انا عطيتكم اسهل استخدام باش ما نحمق لكمش الراس ديالكم. نجيو دابا ال rm. rm كتمسح les fichiers كما عملت قبل، قلت لكم ما تحمقوش راسكم. نجيو مثلا حنا بغينا نمسحوا هذا الفيديو هذا .mp4. الا لاحظتوا حنا كاينين في dir test، يعني الا جيت عملت rm وعملت vidéo.mp4 غيقول لي ار ام كان نوت ريموف نو ساتش فايل اور دايريكتوري. دابا انا تعمدت بالعاني نعمل لكم هذا ال erreur هذا باش تعرفوا بلي ماشي ديما les commandes كيخدموا، خصنا ديما نكونوا متاكدين من ال path اللي حنا فيه. دابا dir test ما فوسط مناش vidéo.mp4، خصنا تنخرجوا من dir test بال cd point point نعملوا entrée. حنا دابا فين؟ في commande vidéo، يعني ملي غادي نعملوا rm ونعملوا vidéo.mp4 ونعملوا entrée عاد غيتمسح. يعني الا ما طلعناش erreur فهمتي ديك ال commande successful. غنعملوا ls باش نزيدو نتاكدوا، غتعطينا vidéo.mp4 هذا ما كاينش. الا لاحظتوا بقينا غير file docs و image.png و test.txt كاين في وسط dir test. مزيان. نجيو ل rmdir. rmdir شنو كتعمل؟ كتمسح لنا les dossiers اللي خاويين. اذا لاحظتوا هاد dir test هذا نعملو سي دي في الاول، اذا لاحظتوا الى عملنا ls عامر ماشي خاوي، هذا dir test عامر. الا عملنا cd point point وعملنا هاد ال commande هادي، بلاتي نعملو contrôle C. الا جينا هنا قلنا rmdir، rmdir قلنا كتمسح les dossiers الخاويين. الا اختارينا هاد ال dossier هذا وعملنا entrée غادي عملنا فيل تو ريموف دايريكتوري نوت امبتي، يعني هاد ال directory هادي ماشي خاويه. نجيو حنا سيدي نمشيو نديوها على قد عقلو، غنجيو نعدلو md. الا عقلتو معنا md كتكريي dossier. Directory. ساعة ساعة كنخربق بين français و l'anglais، غاسمحوا لي، ما ديوش عليا، ما علينا. md قلنا غادي نكريو dossier مثلا، شنو نسميوه؟ empty مثلا، empty dir، يعني باش نعقلوا بلي هذا هو ال dossier الخاوي. L'entrée، ولا عملنا ls، ها هي زادت لنا ال dossier هذا، ال folder هذا empty dir. الا جينا عاودنا نفس ال commande rmdir على empty dir غادي يتمسح. علاش؟ حيتاش دابا نعملو ls، حيتاش empty dir كما قلنا خاوي، كريناه صافي، ما عملنا فوسط منه حتى شي حاجه. Dir test لا، على العكس ديالو، dir test فوسط منه واحد fichier، عليها ما بغاش يتمسح. انا سيدي ما بغيتش ديما نخوي ال dossier عاد نمسحو، بغيت نيشان نمسح ال dossier. كاينه ال commande، كاينه rm -rf. هاد -rf كتعتبر flag. انا ما بغيتش ندخل فيهم دابا، بغيت داكشي يكون اساسي بزاف. غادي نقول لكم الدور كل commande وصافي، ما غادي ندخلش في ال flag ونشرحو. غنعملو rm -rf، بيناتهم espace، عاود espace، ونعمل dir test. هاد المرة غنعمل entrée، غيتمسح. الا عملت ls ما يبقاش ال dossier ديالي، ها هو تمسح. مزيان، ندوزو دابا لل commande اللي موراها 14، tree. Tree هذه كتبين لنا ال dossier ديالنا شنو فيه بواحد الطريقة جرافيك. يعني ملي عملنا قبيلتي ls بيناتهم لنا على شكل سطر واحد فيه الاسماء. دابا غنعملو tree، غتبين لنا واحد شوية جرافيك. هنا ما غتبانش باللي compliqué بزاف. انا غادي نعمل md مثلا test، وغادي ندخل لل test وغادي نكريي مثلا بزاف ديال les fichiers، test.txt، وغادي نكريي مثلا vidéo.mp4. OK، غنخرجوا من ال test. دابا انا فين؟ في ال commandes vidéo. باش تبان باللي راه شوية compliqué، tree ها هي بينت لنا ال file docs اللي كاين في ال root. هاد point شنو كتعني؟ Point كتعني بلي راه في ال commandes vidéo. هاد point هادي files docs يعني تابعه لهاد ال commandes vidéo، كاينه موراها نيشان. image.png حتى هي نفس الشيء. Test هو ال dossier اللي كاين في وسط commandes vidéo. هاد ال dossier هذا ما غيجيبش لك السهم خارج من ال point اللي هي commandes vidéo، غيجيبها لك خارجه من ال test، يعني خارج هاد les fichiers هادو اللي كريتهم انا، كريتهم في وسط ال test. بحال هيدا tree ملي كيكون عندنا بزاف dossiers compliqués مثلا، ولا شي projet اللي كبير بزاف، كتعمل لنا فحال واحد ال file tree كنسميوها، باش كنحاولوا نستوعبوا ديك ال projet كيفاش compliqué و les fichiers كيفاش داخلين في بعض. مزيان، نجيو دابا لل commande اللي موراها. ال commande اللي موراها who am I. Who am I الا فرقناها ب l'anglais هي شكون انا. هذه كتكتب مشروكه في ال terminal وكنعملوا entrée، كتعطينا الاسم ديال ال user اللي هو ميدبا. انا في هذه الحالة ديالي سميتو ميدبا، ال user ديالي اللي انا فاتح به مثلا هاد ال account هذا. نجيو لل commande اللي موراها اللي هي hostname. Hostname هو الاسم ديال ال device ديالك ولا ال PC ديالك في ال network. نجيو ل dat ولا date. Date هو ال date، dat هو date. Dat عملوا entrée، كيعطينا ال date وكيعطينا مجموعة des informations على التوقيت. كيعطينا النهار Saturday February، كيعطينا 14 اللي هو النهار، كيعطينا الوقت بالثواني، وكيعطينا AM ولا PM، وكيعطينا حتى زائد واحد اللي هي ديال GMT ديال غرينيتش، يعني الخط، وكيعطينا النهار، العام هو هذاك، عفوا، كيعطينا العام. نجيو ال history. History الا لاحظتوا شحال هنا في ال terminal دابا، الا طلعنا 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 عملنا بزاف les commandes. History الا مشيت مسحت هاد ال terminal هذا، وحنا باقيين نمسحوا هاد les commandes هادو، وبغيت نرجع نشوف les commandes اللي شفتهم انا من قبل، اللي عملتهم انا، اللي طابيتهم في ال terminal، كنكتب history، كنعمل entrée، طلع لي les commandes كاملين. الا لاحظتوا dat هي عملناها غير مؤخرا، hostname قبل منا، who am I قبل منا، كتعطي كاملين تقريبا، ماشي كاملين ولكن كتعطي لي اخر مثلا اخر جلسه كاينه في ال terminal، كتعطيني les commandes ديالها. نجيو ال commande 19، clear. Clear هذه اللي قلت لكم، كنعمل clear مثلا دابا انا عندي ال terminal عامر، انا صافي ساليت مثلا projet ديالي ولا ساليت الشغل ديالي كامل، غنعمل clear، غنمسح les commandes كاملين، غنرجع داكشي من ال zéro صافي. الا مشيت وعاودت history غطلع لي حتى clear في الاخر، يعني انا بغيت نشوف غير les commandes من بعد ما عملت clear صافي. هذه هي الدور clear. Exit خليتها هي الاخريه. Exit شنو كتعمل؟ كتخرجنا من هاد ال terminal هذا. كاين الناس مثلا اللي ما كيخدموش بال GUI فحال هيدايا، ما كيكونش عنده X maximize minimize، كيعجبو يخدم بال terminal مثلا، ما كيكونش عنده GUI، كيكون نيشان line commande صافي. غيعمل exit، غيعمل entrée، غيخرجوا من ال terminal. وهذا كان الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الدراري ال support فحال ديما. Serveur Discord حتى هو كاين في ال description. كان معكم ميدبا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.